الله يبارك. هنبتدي ان شاء الله محاضره النهارده. معاكم شريك عبد الرازق طلعت. موضوع المحاضره النهارده هنتكلم على موضوع التسجيل والعقد في المنهج ان شاء الله. ارجو من سيادتكم ان احنا ناجل الاسئله لغايه ما نخلص الموضوع طويل شويه، وبعد كده هنسيب وقت للاسئله. اول حاجه هنتكلم عليها النهارده موضوع التسجيل. نبدا من التسجيل من الاول. هنقول ان تسجيل المانجا بيبدا كل سنه في ميعاد مختلف على حسب درجات الحراره اللي موجوده في الشركه. يعني السنه دي نلاحظ ان التسجيل كان بدري قوي، يمكن كان شغال من اول يناير، ودي كانت مشكله كبيره ادت ان المحصول السنه دي كان في كتير من المزارع مش كويس. المانجا بصفه عامه الظهر على 3 دورات متتاليه. اجمالي فتره التسجيل بتوصل لحوالي 60 يوم. نلاحظ دايما ان الجنب البحري او الغربي بقى متاخر في التسجيل عن الجنب الهندي. زي ما احنا شايفين في الصوره قدامنا دي زهره بدات تتفتح. مجرد الزهره ما بتتفتح بيبقى الزهره مستعده لتلقي حبوب اللقاح لمده 3 ايام. اول 6 ساعات هم اهم 6 ساعات في فتره حدوث العقد. هي يا باشا في المحاضره دلوقتي يعني. طب اهلا وسهلا. صفحه كده كرسي معاك. في بدايه التسجيل ممكن نشوف المنظر اللي قدامنا دوت عباره عن زهرتين، زهره سليمه اللي هي على اليمين، والزهره اللي على الشمال دي زهره متكتله. لما يقابلنا حاجه زي كده لازم الزهره المتكتله تتشال، حتى لو كانت طالعه لوحديها او طالعه مزدوجه زي الزهره اللي قدامنا دي، لازم الزهره دي تتشال. امتى تشيل الزهره؟ هنتكلم عن النقطه دي بعد شويه، لكن احنا بنوضح هنا في الصوره دي الفرق بين الزهره السليمه والزهره المصابه. الزهره اللي على اليمين زي ما قلنا سليمه، واللي على الشمال مصابه. الصوره اللي فاتت كانوا طالعين على نفس الحامل الزهري، هنا دول طالعين من مكانين مختلفين. الزهره اللي فوق برضه سليمه، اللي تحتيها مصابه. كل الازهار دي كلها المفروض تشال. طبعا الوضع اللي قدامنا ده زهره متكتله بشده، ده صنف زبده. في وضع زي اللي قدامنا ما بنشيلش الزهره، بنشيل الزهره والفرع اللي يحمل هذه الزهره، يعني ممكن نرجع ورا دوره نمو كامله، لان المكان ده مش هيطلع زهر سليم تاني. لكن في الصورتين اللي فاتوا لو شلنا الزهره فقط هتنقلها مش جامد بالمنظر دوت، ممكن يطلع من تحتيها زهر نظيف. بتبدا الازهار تتكشف زي ما احنا شايفين على الحامل الزهري. طيب لو التسجيل طلع بدري وعايزين نشيل الزهر، نشيله ازاي؟ بالمنظر اللي احنا شايفينه قدامنا، الزهر لازم تتشال بالكامل من القاعده بتاعت القرص بتاعها. الصوره اللي قدامنا زهره متشاله كامله. لو حصل اثناء ازاله الزهره ان الزهره اتساب منها جزء صغير وما اتشالش بالمنظر دوت، الزهر مش هيطلع مكان الزهره دي زهره ثانيه. لكن لو اتشال بالمنظر دوت هتبدا تحضر عيون جانبيه. زي ما احنا شايفين زهره واحده اتشالت طالع من تحتها اكثر من 5 أو 6 زهرات. طيب هنتكلم الاول على ميعاد شيل الزهر. اللي كان ماشي في مصر خلال الاربع 5 سنين اللي فاتوا ان الناس كلها بتشيل الزهر في 15 فبراير. السنه دي اللي حصل ان الناس اللي شالت التسجيل في 15 فبراير او بعد كده كان عنده مشكله. المشكله باختصار شديد ان الشجر بيكون في مرحله تسجيل. لو وصل لمرحله العقد وشلت الزهر مش هيظهر تاني. يبقى لازم كل سنه انا بختلف في يعني بنقي ميعاد مختلف عن كل سنه. انا بختار الميعاد المناسب اللي تبدا الازهار تشتغل فيه. الازهار شغاله ببدا اشيل جزء من الازهار، يعني ما ينفعش ان انا افضي الشجره بالكامل. لو الشجره فضت بالكامل ممكن تديني نموات خضريه وما تدينيش محصول في نفس السنه. يبقى انا بنقي الاول، بقول هشيل الزهر امتى؟ الاول لازم ابص على حاله المزرعه، هل الشجر صحته كويسه جدا؟ الازهار بتتقدم بصوره سريعه ولا المزرعه مجهده والزهر ماشي ببطء؟ وببدا احدد كميه الازهار اللي طالعه، اطوالها وصلت قد ايه؟ نفترض هنقول ان مثلا النهارده 1 فبراير عندي ازهار وصلت 12 سم 15 سم، وفي ازهار لسه طالعه صغيره بالحجم اللي قدامنا ده. كل مجموعه اصناف
بتحدد لها الميعاد لازاله الازهار ومقاس بنشتغل عليه. يعني مثلا هنقول لو هنفترض ان عندنا هندي طالع بدري، فانا بشيل الازهار اللي فوق ال7 سم. طب ليه ما بشيلش الازهر؟ لان اغلبيه الازهار بتكون سابقه وبتكون كبيره. لو انا شلت الازهار دي كلها مره واحده ممكن الشجر ده ما يظهرش تاني. الفكره باختصار شديد ان الشجره طول ما هي في مرحله تسجيل هرمون التسجيل سائد، مجرد ما بتشيل الزهر بيتحضر تاني بعد حوالي 4 اسابيع. هنتكلم على التلقيح في الازهار بتاعت المانجا. التلقيح دائما تلقيح خطي بيعتمد على الحشرات بصفه اساسيه، زي الصوره اللي قدامنا دي فيها الدبان الازرق. كذلك برضو التربس بيقوم بدور كبير في عمليه التلقيح، وكذلك برضو النحل. اللي عنده مشاكل تربس في المزرعه ما ينفعش ان هو يشتغل على مكافحه حشري اثناء برنامج التسجيل، لان دوت هيبقى في مشكله عنده بالنسبه للعقل. المفروض لو هو في عنده تربس وده صعب يبقى موجود طالع في الشتاء، ممكن يرش رشه حشري واحده فقط قبل الزهر ما يبدا يفتح. مجرد ما الزهر يفتح ما ينفعش نستخدم اي مبيدات حشريه حتى تمام العقد. بعد تمام العقد بيبدا التربس يخربش في الحبايه وهي لسه في حجم حبايه البسله. ممكن في وقت زي دوت نبدا نستخدم مبيد حشري. اللي هي المرحله اللي قدامنا، الحجم اللي قدامنا ده. اول ما توصل الحبايه الحجم دوت نقدر نبتدي في رش احد المبيدات الموصى بيها للتربس. طيب هنبص على الصوره دي تاني. هل مجرد ان انا اشوف جذر الثمره في الحجم دوت هل معنى كده ان حصل عقد؟ لا. ممكن المزرعه تبقى كلها بالكامل عقد بالمنظر دوت، ولما تفتح الحبايه تلاقي بالمنظر ده مجوفه ما فيهاش جنين. درجه الحراره لو انخفضت تحت 10 درجه مئويه مساء، حيويه حبوب اللقاح بتنزل لاقل من 50%. معنى كده ان احنا لازم لما نيجي نفكر هنقصف الزهر امتى، انا بقصف الزهر في وقت لو الشجر اعاد التسجيل تاني بعد 4 اسابيع درجه الحراره احسن. في السنوات اللي فاتت زي ما قلت من شويه كان التاريخ المناسب بالنسبه للمناطق اسكندريه الصحراوي او اسماعيليه في حدود 15 فبراير. السنه دي وضع مختلف. طيب ايه اللي يأثر في موضوع العقد؟ رقم 1 درجات الحراره. لو درجات الحراره منخفضه او متقلبه ممكن ما يحصلش عقد. لو في ظروف جويه من رياح شديده، حشرات مش نشطه، ممكن ما يحصلش عقد. الحاله الغذائيه بتاعت الشجر لو الشجر تغذيته مش قويه ضعيفه ما يحصلش عقد. الصوره اللي قدامنا ده تسجيل متكرر عده مرات. يعني في تسجيل سبق في الاول وحمر عقد، تسجيل لسه ثاني ما عقدش، تسجيل لسه قارع صغير. الشجر اللي بيبقى عليها ال3 مراحل دول بتبقى قدامك فرصه كبيره ان اي دوره تسجيل من دول بيبقى قدامها فرصه كبيره ان ظروف الجو تكون مناسبه. وتحصل ال3 تسجيلات بالكامل، ممكن دور منهم هو اللي يقوم. شجر مهم للعقد. واضح في الصوره كده موجوده على العمود الزهري في ظل ظروف جويه مناسبه، غير الصوره اللي فاتت ورا اللي هي دي. حابب اتكلم دلوقتي سريعا عشان الوقت ضيق. هنتكلم على امراض التزييفات التزيير. اول مرض موجود قدامنا في الصوره ده مرض لحم الازهار. لما تيجي لحمه الازهار والزهره لسه في بدايه تكوينها بنشوفها بالشكل ده او حرف لام او حرف 2. ده مرض لحمه الازهار. المرض دوت لو ظهر في المزرعه شفته بيبقى انت اتاخرت ان انت تعمل حاجه. مرض لحمه الازهار لازم يخش الادويه بتاعته في برنامج التزهير قبل ما يظهر. مجرد ما ظهر لحمه الازهار الموضوع بيخلص تقريبا في 48 ساعه، ما بتلحقش تعمل حاجه. لو حصل كان في تدخل سريع، الصوره اللي قدامنا بتوضح ان الجزء القداماني اللي كان فيه اصابه توقفت الاصابه، الجزء السليم بيكمل وممكن لو في عقد يكمل.
المرض الثاني بنتكلم على مرض البيض الدقيق. مرض البيض الدقيق من اشد او اخطر الامراض المنتشره في المانجا. بعض البرامج اللي بتشتغل على المانجا اللي بيبدا يشتغل كبريت او مزرعه قديمه ظهر فيها بيض قبل كده، الكبريت ما بيجيبش نتيجه. الكبريت اللي بيشتغل الباقي لازم في بدايه الشغل يكون الشغل عندنا بيبقى جاهز.